تسناي، والله يا بوتا غنقولك في المحاكم باش يتعلم يحط على كيديه. كراك مو حتى الصقعه. وهي كنت تشوفيها انا اختي، ولكن راه بالسيف اختي، شحال من مرة كنقول لك تفرقي عليا ما كتسمعيش. شوفي الكلب حيد لي النفس، ما بقاتش عندي النفس، بركة وحده ما عندهاش النفس. هدى مدلولي. هاي مدلوله خويا، هاي. مريم السقاوي. ها اللصقاوي. شوية. مالكم؟ خويا انا جيت نديكلاري. بيمن؟ بعد السيد اللي مع خويا هذا، لا اخويا، اخويا انا ضربها كيضربني معاه، انا مالي اخويا، اش ليا اخويا؟ والمشكلة ما كيبداش نفس الزواقه يديرها لينا بجوج اخويا، هذا لا. وانت مالك؟ واش مصافقك طرابيه؟ اخويا مصاحبه مع برهوش اخويا بالسيف. دابا تلقونا بين بغيتي ديكلاري انت. بغيت نديكلاري بهادي يا سيدي. وين على ديكلاري بيا؟ انا نديكلاري بك انت اللي بغيت نديكلاري بها بالتحرش، كتحرشني عليه. السوق كيفاش ديكلاري بيه كيفاش؟ قلت شوفي مهرس ليا نيفي ما ايوا بالسيف نيفه خاشيه في حياتنا ما غيهرسوش ليها. نيفك اصلا كان عوج اختي، قادولك مالك؟ اويلي تعلمي تدخلي تقاسك، ما نوحلوش مع موالين العرس، نوحلوها مع الطيابات اختي. سمعتيها ياك؟ سمعتيها هي كتحرشني لك. هو كيعرف فيا، هو كيعرف فيا. دابا عافاك دوي معانا بزوجك. ها دابا دوي معاه دابا، هو شو واش شي عاوتاني ماشي. عافاك يلا. كتردي عارفه. الو مالك اخويا عاوتاني مالك؟ نوضي، قال لك يتسنى فينا حدا المحلابه، اليوم غناكلوا نويقات الاخرى. نوضي تقعدي، نوضي نوضي. مالك يا شريف؟ مالكم؟ جينا نسولو فيك الشاف. بخير زعما، ما ناقصكم حتى شي خير. طلعوا دايزين دايزين. الله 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 يعز المخزن. الله.